السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في قناة وهريات صحية. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي كوكلوسيدال باراسيتامول 100 ملغ للرضع. بالنسبة لهاد التحاميل او لبوسات فهادو كنستعملهم للوليدات الصغار. هاد البكية كتحتوي على 12 تحميلة، كيف ما كتشوفوا هنايا عندي 6، هنايا عندي 4، غير انا هزيت منهم، داكشي علاش هادو ناقصين. فالثمن ديال هاد البكيه ما كيتجاوز يعني 20 درهم. الثمن ديالهم كيف ما كتشوفوا هنايا هو 17 درهم و70 فرانك، ولكن راه ممكن ينقصوا لهم في الثمن حيت حاليا مقطوعين. فغنتقلوا لطريقه الاستعمال ديال هاد التحاميل، الدور يعني اللي عندهم. فبالنسبه للدور اللي كيديروا هاد التحاميل، اولا كيحتوي على مواد اخرى ومادة الباراسيتامول. فمادة الباراسيتامول هي مسكن الألم وخافض الحرارة، هي اللي كطيح لينا السخانة. بالنسبة للمواد الأخرى غادي نكتبهم لكم في صندوق الوصف. هذوك المواد هما اللي كيساعدوا على تخفيف العطس، أي العطس عند الوليدات الصغار، وكذلك السيلان الأنفي. وما نساوش في الكحة، كيف ما كتشوفوني هنايا في البكية ان السعال والحمى انفلونزا. بالنسبه للطريقه الاستعمال ديال هاد كوكلوسيدال، انك قبل ما ديريها للبنيه ديالك او لا الوليد ديالك كتسخنيها بالصبيعات ديال ايديك غير واحد شويه، باش هكذا كتسهل عليك انك تدخليها في المخرج ديالو. كتحطي الوليد ديالك يعني على الظهر ديالو او لا على جنب، وكترفعي الرجيلات ديالو لعند الصدر ديالو، وكتسناي واحد شي شويه باش تاكدي انها دخلات. كتسناي واحد دقيقه ولا 2 دقائق، عاد كتلبسي ليه اولا كتلبسي له الكوش ديالو. حيت بعض المرات ملي كنديروا التحميله شنو تيوقع، كيعاود انه يخرجها ولا كتخرجها. فباش تاكدي كتسناي واحد دقيقه ولا 2 دقائق، هنايا من الاحسن. بالنسبه للجرعه فهي يعني تحميله واحده كل 6 سوايع، وممنوع نتجاوزوا 4 ديال التحاميل في اليوم، اي في 24 ساعه. هنايا الا جاب الله في حاله استمر الالم لاكثر من 4 ايام او لا 5 ايام، والحمى الا استمرت هنايا اكثر من 3 ايام، فمن الاحسن انك تاخدي البنيه ديالك او لا الوليد ديالك الطبيب، غير كنصيحه وصافي. بالنسبه لهاد كوكلوسيدال باراسيتامول 100 ملغ، فهي مخصصه للرضع او الاطفال اللي كتراوح الاوزان ديالهم ما بين 5 كيلو حتى ل 8 كيلو، اي تقريبا من شهرين حتى 9 شهور حتى كاع العام. هنايا للتذكير فقط، فهاد كوكلوسيدال باراسيتامول فيها 250 ملغ دوزاج اخر، وفيها 500 ملغ. غير دابا انا هدرت لكم في هذا الفيديو على هاد 100 ملغ. ان شاء الله الفيديوهات الجايين غنهضر لكم على 250 ملغ وعلى 500 ملغ. فاشنا هما الموانع ديال استعمال هاد كوكلوسيدال؟ كاي دواء كتلقاو يعني الموانع. فالناس اولا الوليدات اللي عندهم مشاكل في الكلي اولا في الكبد، التهاب القولون، الاصابه بالتهاب الشرج اولا البواسير، اولا الوليدات اللي عندهم حساسيه ديال الباراسيتامول او اي من مكونات هذا الدواء. نتمنى انكم استفدتوا معايا في هذا الفيديو، واللي عندها شي سؤال او استفسار تخليه ليا في الكومنتير.